زياراتك والبدء بالرحلات من وانت بالطفولة. اللي أعرفه أنك زرت البصرة، والبصرة كانوا أهل الكويت وايد يزورونها وكان لهم حلال هناك وكان لهم أراضي. نعم، البصرة كانت حلم، يعني نسمع عنها أشياء كثيرة. أنا رحت على أساس ويا أبوي الله يرحمه سنة 51 معزوم على عرس بالزبير. أي. ورحنا البصرة بسيارة وانيت وتغاريز يعني وصلنا يمكن ب6 ساعات. كانت يلا وصلنا صعوبة 7 يعني. ساعات. ها هي غرستوا صعوبة. بالدرب وكذي. صعوبة طبعا صعوبة. فرحنا البصرة، من البصرة حدرنا على الزبير وعلى عرس هناك. يعني كان عمري حوالي 11 سنة أو 10 سنين المحاري، وضيفونا أهل الزبير هناك، بيت الإبراهيم، بيت البعيجان، بيت الصفران، بيت العومي، يعني التويجري، ناس وايد يعني من أهل الكويت ومن أهل الزبير كانوا يروحون ويون، وأهل الكويت والزبير كلهم واحد يعني. فحضرنا العرس هناك وظليت حوالي 3 4 أيام، وردينا على نفس السالفة، تقاريز ومشكلة، المعاناة، الروحة والردة معاناة. سيارة وانيت والقرب موجودة حق اللي عطش شرب من الجربة وتقاريز تعال حدر ودز وياهم. بس شلون كانت طبيعة هالبصرة؟ شيء حلو، بصرة خضرة. مدينة حلوة يعني. النخل وكذي. النخل والزراعة والخير فيها، العيش العنبر، البرحي، النخيل الحلوة، اللحوم الطازجة، الخير وايد، وفيها فنادق. أول مرة أعرف أن هذا فندق وهذا فندق وهذا مسرح وهذه سينما، يعني شغلات وايد ابهرتني. يعني انا اسمع بالبصره حكي ريايلنا قبل اللي يسافرون، بس على الطبيعه شفتها غير، يعني شيء وانهر، نهر يمر، اشوف النهر، انا ما اعرف النهر، اسمع فيه، لكن شفته وشربت منه، يعني غسلت وشربت منه. شيء حلو وشيء فظيع يعني. وشفت اهلنا اهل الكويت اللي يسافرون يروحون القودي هناك يحملون تمر، هم رحنا القودي اللي هو عباره عن مينا، يحملون منه تمر وينزلون فيه عيش وينزلون فيه ارزاق، يعني سكر وصبار وشفت شلون يحملون الغراش هذه، البرمه والغرشه والحب اللي يسوونهم هناك من الطين مالهم والمنقور وارزاق الله، يحملون هالتمور، قلال هالتمر هذه يحملونها من البصره، والبحاره والفنادق مالتهم، فندق المينا خبره. فندق، اول مره اشوف فندق واسمع فندق، وشفت شغلات يعني وانا طفل بس للحين بذهني راسي. كانت مدة الرحلة ايش كثر؟ 4 ايام. 4 أيام. إيه. ويوم روحه ويوم رده، هاي 6 ايام. اي، انزين، هال4 أيام هذه خلت ببالك يعني انطباع معين؟ رجعت على البصرة مرة ثانية ولا كانت هذه هي الزيارة الوحيدة؟ لا لا، رجعت طبعا عده مرات، رجعت البصره. لأن وانت شباب شوية رحت؟ اي، بشبابي رحت من سنه 56، 58.